اي. والله على هادي. الهادي. والله هذا اسمه على هادي. لا اله الا الله. هذا فيصل. هذا رواق عندي في المخيم اعرفه. لا اله، بث مباشر. لا اله الا الله. تحديني من تحت اخوي. يعني مخنوقه ارجولك. لك في التركوازي؟ ايش؟ التركوازي. لا. هذا التركوازي. لا اله الا الله. شلي على التركوازي. لا اله الا الله. الكعبة يا فيصل تقرب. لا اله الا والله الله. ايش دراك يا فيصل؟ ايش هذا هذه ملابس جوارديولا، سيمون انزاجي، ناس كبار، ناس كبار، ناس فاهمه الحياة. ورب الكعبة يا فيصل. خش لك على ايش؟ خش لي على الازرق البهبهيني. هذا اسمه البهبهيني. هذا ممكن يا فيصل؟ ها؟ لا اله الا رب الله. الكعبة يا هذا فيصل. الازرق اللي كم مقاسه يا اخويا؟ هذا ايه. مش 4 X يا اخويا. okay. 4 okay يا اخويا. هذا ما يبين جوانب، ما يبين حاجة. okay. يبينك نحيف، جسيم، انيق، وسيم. okay. ايش في جمال؟ okay. خش على إيش؟ الدب بالنظارات، انت شفته ولا ما شفته؟ لا ما ما شفته. تعرف الدب بالنظارات؟ ايوه وال ملابس العيد من دحين يا اخوي والله. الدب بالنظارات هذه اسمها، اقسم بالله يا فيصل مو تعرف الاشياء هذه يا اخوي. لا لا لا. ايش كمان؟ ايوه ايش؟ هذا ايش؟ ايش؟ ول. وال. ول. وال. ول. وال. تعرف المساكيني من تحت؟ المسكيني؟ من تحت. لا. ما تعرف هذا سروال رياضة فيه مسكه من تحت، راسه من تحت، يعني من دحين وريتك انت بتسوي الدب بعدين ذبات تجيب لي هستور السامج وتسوون سماجات ما نبغى. هذه الملابس. يعني انت يمديك تسرق بقاله. مساكين من تحت، مساكين. لا اله الا الله يا جماعة، ايش في؟ جاني قال بقول لك يا فيصل قصة. خبر من شو يا فيصل؟ ها. سير أليكس فيرجسون بات ينسى، ذاكرته ما هي نقية. لا اله الا الله. ديسمبر المقبل راح يكون 84 سنة. ضروري نجيب له فيرديناند، جيجز، ستولز، نشوفه يتذكرهم، روي كين. طيب الان. فيرجسون حتى تاريخيا يا فيصل يامي ادار. فيرجسون اكثر مدرب درب نادي في العالم. كم انك تتابع كورة؟ عمرك شفت مدرب زي فيرجسون ثابت؟ توني بلير رئيس وزراء بريطانيا جلس مع السير وجبة غداء، اتناول يا فيصل، قال له يا سير انا دحين مرشح اني اصير.